السلام عليكم، اخباركم ايه؟ منورين دايما معايا هنا في اليوتيوب. وزي العادة وبأكد دايما في بداية كل فيديو ان انا ببقى سعيد جدا بوجودكم ومتابعتكم ليا على اليوتيوب، وبسعد جدا جدا باشتراككم، اللي هو طبعا انا بأكد دايما في البداية برضو انه هذا فضلا منكم وليس امرا مني، وانك تفعلوا كمان جرس التنبيهات. الكابتن حسام عاشور. مين هو حسام عاشور؟ اسم من الاسماء الكبيرة في النادي الاهلي وصاحب تاريخ في النادي الاهلي. باكد اهو، كابتن حسام عاشور للاسف ما كانش صاحب تاريخ قوي وقيمه كبيره يعني في الكره المصريه، لكن هو صاحب تاريخ واسم في الكره المصريه المحليه. كما على الدولي مفيش على الدولي خالص نهائي، لكن في المحلي طبعا خد بطولات مع النادي الاهلي وكتيره، كانوا بيفتخروا بان هي كتيره لغايه ما جه بقى موضوع اعتزاله. شوف، ليه انا بتكلم دلوقتي عن الكابتن حسام عاشور؟ الكابتن حسام عاشور تم تسريب ليه مكالمة بينه وبين احد الفلوجرز في اليوتيوب، اهلاوي هو، وبيتناقشوا فيه في امور ممكن انتوا اللي مهتم يعني يروح يسمعها. انا مش هتكلم فيها، لكن انا هتكلم في المغزى والمعنى والاشارة لهذا الامر. اولا انه حسام عاشور متباع، لا مهم عند هنا ولا مهم عند هناك، وانه حسام عاشور يدير معركته منفردا ووحيدا ومش عارف يعملها ومش هيرجع ومش عارف ينجح فيها. ده اخر الموضوع يعني. لكن بدايات انه ما يتسرب ليه مكالمه حد بيطلب منه فلوس وهو يقول له استنى انا وعدتك ومش عارف ايه والحاجات دي، عشان المفروض يدعمه او يقف جنبه، الله اعلم يعني اسباب هذا الامر، وانه تسرب وكل الناس تسمعها. ده غرضه تشويه الراجل يعني حسام عاشور اكتر مما مشوه على جمهور الاهلي، ثم يثبت كمان ان الكابتن حسام عاشور طيب وعلى نياته. ودي حاجه تشيلها له بصراحه، انه طيب وعلى نياته، مش خبيث، مش بتاع مؤامرات. حتى ما بيدير معركته مش عارف، لا عارف يوجهها ولا عارف ايه، وتلاقيه بيكلم حد ومحدش بيرد عليه، ويكلم هنا ومحدش يرد عليه، مطروق في الهواء الطلق. ايه اللي هيحصل؟ هيدعم ازاي؟ انا مش فارق معايا، انا فارق معايا انه كيف يكون كابتن للنادي الاهلي ولاعب. المفروض بقى لعيبه الكوره دول دايما كده يتقالك عليهم اللعيبه دي نصحى قوي ويتكوا كده. في الاطار النصاحه دي انا مش شايف الكابتن حسام عاشور في كده للامانه، ودي حاجه تزعل. اسم برضه مهم وتقيل في النادي الاهلي، ليه جماهيريه او كان ليه جماهيريه جوه عند جمهور الاهلي. اتصور مع الوقت ممكن الامور تهدى وترجع الجماهيريه تاني. يعني الزمالك بعض منه من جمهوره شايف ان رضا عبعال لاعب زملكاوي. انا شخصيا بحب الكابتن رضا عبعال جدا وبحب كلامه، لكن انا شايفه ختم حياته في النادي الاهلي. يعني دي في حد زي بالظبط ما بقول ان الكابتن زكريا ناصف ختم حياته في النادي الزمالك، ومع ذلك هو اللي بيختار لعيبه في النادي الاهلي. كابتن محسن صالح ايا كان خد بقى لعب درب فين، ما دربش في الاهلي اصلا وجابوه رئيس للتخطيط. عادي بتحصل يعني. فلحظة ما هتلاقوا الكابتن حسام عاشور عائد المايه المجاريها في النادي الاهلي، يمكن مع تغيير الاداره، لان الاداره دي يعني مش ابديه هتتغير. لكن حسام عاشور لازم ياخد باله وينتبه ويتنبه ان كان عاوز يبقى ليه مستقبل في مجال كرة القدم. مجال كرة القدم متنوع، ما بين بقى انه هو في تحليل، منه انه يبقى مدرب، منه انه يبقى اداري، ايا كان. فهو عشان يبقى في المنطقة دي، لو هو عاوز طبعا كنت اشك انه يقدر بطيابته دي يدخل جوه معترك رهيب، معترك رهيب بالمناسبة، الوسط الرياضي ده يعرف يدخل فيه الكابتن حسام عاشور. في خبر النهارده هتكلم عن اكتر من خبر غراب شويه واشاراتهم مش حلوه. يعني مثلا احدى المواقع قالت انه بعد انضمام دونجا وهنتكلم برضو على دونجا، بعد انضمام دونجا للزمالك، هل كده اصبح في مستوى، مش عارف ازاي التفكير ده، في مستوى خط وسط الزمالك في مستوى خط وسط الاهلي، هل يصل اليه؟ يا الهي، حسام عاشور مشي في خط وسط الاهلي، اتبقى حمدي فتحي ما بيلعبش عشان مصاب، بقى عمرو السولية بيلعب واليو ديانج. هل الاثنين دول اقوى من ساسي وطارق؟
ودونجا لما يجي وراهم معاهم كمبالغه وتسخيف، ومتعرفش اسباب السخافه ايه وغرض. هل دي جماهيريه؟ يعني الجمهور هيجري ورا الموقع او هيشير الصوره دي اللي فيها اسم الموقع فيبقى كده خلاص الامور بقت نرفها مية مية او ناس بتتكلم؟ مش كده خالص. الغريب ان بعض الناس بتعلق وتكتب، وسواء تهاجم الموقع او تتكلم في كلام تقول لا ده عيب ما يصح، مش شايف انه ليه قيمه انك تتكلم عنه. وبمناسبه دونجا برضو خبر تاني عن دونجا، ان ايه، وكيل لاعبين عرض دونجا على النادي الاهلي، واللاعب كان يرغب في اللعب في النادي الاهلي، خلي بالكوا لكن النادي الاهلي لانه مؤسسه ومش عارف ايه عرض الامر على فايلر وهو في سويسرا. اوبا، في سويسرا، الراجل بقاله 10 ايام في سويسرا، عرض عليه الامر وقال لك انا لا احتاج دونجا. عشان كده ده الخبر يقول دونجا قرر انه يروح الزمالك. يا راجل، يعني انك انت لازم تحط الاهلي في الموضوع وتقول اوبا الحق اوبا مش عارف ايه، بص ده الزمالك خد باقي الاهلي، هو ده الموضوع؟ يعني شغل طفولي وشغل صغيرين، شغل طفولي بالفعل. وانا بستغرب جدا من اللي بيعملوا كده. ايه الغرض؟ هتستفيد من النادي الاهلي ولا يعبروك؟ ده موقع تاني حتى محجوب للاسف في مصر، بيشيروا بوست برنت سكرين ليه وبوستاته او صفحته على الفيسبوك بالكلام الغريب العجيب المريب الذي لا معنى له، بالفعل لا معنى له. زي ايه اللي ملوش معنى برضه؟ الانذار اللي بعته النادي الاهلي النهارده لنادي الزمالك بينذره عشان استخدام شعار نادي القرن. مش عارف هو مين اللي وهم، اللي عنده حالة الوهم، يعني مريض وهم بس محتاج يروح طبيب نفسي. شوف، لو انت دلوقتي مشيت في اي مكان ماشي في الشارع كده، واحد اسمه محمد الشرقاوي، كبدة محمد الشرقاوي، كبدة عبده الشرقاوي، كبدة خليل الشرقاوي، تلاقي الشرقاوي ده طول الوقت شغال كده كبدة ما تعرفش اسبابها ايه. هل من الشرقية فالشرقاوي والكبدة؟ الله اعلم ايه علاقة الشرقية والشرقاوي بالكبدة، دي قصة يعني. لكن السؤال بقى هو ايه المعضلة في ان نادي الزمالك يحط تحت اسمه نادي القرن الحقيقي؟ ايه المشكلة؟ هو حط نادي القرن، ثم حضرتك نادي القرن، انت فريق القرن. مش مشكلتي ان في حد سجل لك العلامه التجاريه دي، ما اعرفش تسجل على اساس ايه، بموافقه الكاف على انك تبقى فريق القرن بالكاف مش نادي القرن، ومع ذلك الزمالك حط نادي القرن الحقيقي. ايه المشكله؟ ما في ناس اسمهم محمود ابراهيم السيد، في ناس ما اسمهم محمود ابراهيم السيد برضه. الاسم الرابع اللي بيحدد. انا حطيت اسم انت نادي القرن، بس انا نادي القرن الحقيقي بس. لكن بقى اصله مش هي الموضوع كله قال يعني اداره الاهلي تبحث عن مصلحه ناديها ومش عارف ايه واوهام وبعتوا انذار. طب كنتوا بعتوه لتركي الشيخ، ما بعتوه لكم الاول على الانذار ده، وانذار على يده محضر ومش عارف ايه. طب انتوا بتردوا ليه على الزمالك؟ طب ما تروح ترد على تركي الشيخ قبل ما يعني يحل القضايا عن بعض يعني ويتنازل عنها كعادته معكم. فيعني عيب، يعني رد على اللي بعت لك الانذار الاول، رد. لكن انا ما اردش، الدوله اللي ترد. لكن انا ارفع قضيه او اقدم انذار على ضد الزمالك عادي. الزمالك ايه ده؟ الزمالك اقل من مش عارف ايه. تركي الشيخ يقول لا تركي الشيخ مالناش دعوه مالناش دعوه. هو انتوا متصورين انه موضوع تركي الشيخ عشان مشي يتقفل؟ انه محدش هيتكلم فيه؟ دي علامه كده تاريخيه هتنيها متعلمه وطول الوقت باينه قصاد الواحد والغير، ويتابع ويشوف اللي بيتقال ده رايح فين. وبمناسبة الزمالك برضو، الناس طبعا شافت البيان بتاع الزمالك وقرته واكيد تابعته. بعض الناس يقولوا كده الزمالك عمل بانه موافق نعمل المسحه على حسابه مش على حساب الكوره. على فكره النادي الاهلي بيعمل على حسابه وبيراميدز بيعمل على حسابه. المهم فباطار الحسابات يعني، فانه يعمل ده وانه هيعمل يوم الخميس وانه مش عارف ايه وانه ان ده اعاده او عوده في قرار انه مش عاوز يلعب الدوري.
اولا هو ما نصش في البيان اي اشاره الى الدوري، لا بالراضي ولا مش غير راضي. تمام. يعني لا قال هلعب ولا قال مش هلعب. الناس خدت اشاره المسحه ان دي معناها انه عوده للدوري. وانا قلت لكم قبل كده انه الزمالك كده كده هيعمل المسحه، لانه اكيد يلعب في افريقيا، وافريقيا اتحددت، والزمالك خد القرارات اللي خدها دي بعد قرار الكاف مش اتحاد الكوره. بعد قرار الكاف وليس بعد قرار اتحاد الكوره. هو بلغه وخلاص. تمام. وفي نفس الوقت مش انت قلت لي ما تتدربش الا بعد ما اهو انا هعمل زي الاهلي عامل العينه وتاني يوم اتدرب، وانا رايح اعمل العينه وتاني يوم اتدرب بس. روح للاهلي كده قول له حاجه، روح لبيراميدز قول له حاجه، اللي وادي دجله اللي عمل كده. انت جاي تتكلم في ايه؟ قواعد اتحطت ومحدش عارف ينفذها ولا عارف يعملها ولا عارفين يمشوا اي حاجه في اي حته. ومع ذلك فكره ان الزمالك يلعب الدوري، والزمالك قال ايه؟ قال انا منسحب ولا مش عاوز استكمل الدوري. طيب هو الدوري لغايه اللحظه دي تم قرار استكماله حصل، جدوله نزل، وقفاته امتى، بداياته امتى، نهايته امتى، القيد بتاع الموسم الجديد امتى. طب انا عاوز اقول لكم معلومه اهو، معلومه كبيره او صغيره زي ما تحبوا قولوا، ان الكاف هيبدا مسابقه الموسم الجديد لدوري الابطال، ودي بطوله الافريقي الكونفدراليه الافريقيه، يوم 15 اكتوبر اول ماتش. تصدقوا؟ 15 اكتوبر الجاي بنسبة 99% اول مباراة في الدوري افريقيا الجديد. افتكروا ان انا قلت لكم اللي هيحصل. هو اتاخرت شهر، انا كنت قايل انها هتبقى في اغسطس، هم عملوها في سبتمبر انها دوره مجمعه او كده، وكانوا بيفكروا في اكتر من حاجه واستقروا على دوره مجمعه في مكان. لسه بقى الكاميرون بياخدوا موافقتها، وفي الغالب هتبقى في موافقه يعني، لانه مقدوره على المجموعه ان هي تحصل فيها يعني متابعه وصحيه محترمه وخلاص، ويقضوا الاسبوع اللي هيقضوه يعني. وانا قلت لكم برضه في الفيديو اللي قبل كده، مش فاكر امتى والله، كنت ممكن اطلع لكم في الاي اللي بيطلع دوت، كان مش فاكر امتى، انه الكاف هيلعب وهيستكمل. فدلوقتي اهو باكد لكم كمان ان الكاف هيبدا مباريات بطوله دوري ابطال افريقيا والكونفدراليه الجديده. ايه رايكم في التكه على الجديده دي؟ في 15 اكتوبر. قول لي بقى، طب انتوا عاوزين تعرفوا ايه اللي هيحصل خلال ما بين 72 ساعة، يعني ما بين 3 أيام أو 4 أيام، هتلاقي الكاف بعت جواب هيخبوه كده أصحابنا بتوع الاتحاد المصري ويستنوا عليه شوية كده، عشان أو يمكن وصل لهم كمان. وإيه بقى؟ إنه هيبدأ الموسم كده، وإنه آخر ميعاد لإبلاغ الكاف باسم الأندية اللي هتشارك في البطولات يوم كذا. في الاغلب هيبقى ما هو عندك مشاكل كبيره يا جدعان، انتوا مش راضيين تاخدوا بالكم، او اللي هو مستعدين للدوري ولازم الدوري يتلعب. اي تعاقد جديد الاهلي هيعمله، الزمالك هيعمله، الاتحاد هيعمله، الاسماعيلي هيعمله، ايا كان النادي اللي هيعمله، ممكن تتعاقد دلوقتي عادي. في بقى لكم تعاقد دلوقتي، تتفق مع النادي وتعاقد خلاص. لكن عشان يلعب لازم يتم قيده في قائمتك الجديده. قيمتك الجديده امتى؟ بعد نهايه الموسم المحلي. طب الموسم المحلي هيبدا امتى؟ هينتهي امتى؟ هيبدا 10 اغسطس زي ما قلت لكم، قبلها بيومين ثلاثه ممكن يلعب ماتش الزمالك المؤجل بتاع المصري. تمام. طيب هينتهي امتى؟ وفتره القيد بتاعه افريقيا هتبدا امتى وتنتهي امتى؟ هتبدا في سبتمبر تنتهي 30 اكتوبر. طيب الزمالك والاهلي هياخدوا 3 4 ايام قبل السفر من غير لعب، ومعاهم بيراميدز، وبالتالي الدوري هيقف اسبوع او اسبوعين ويسافروا. ده هيروح المغرب بيراميدز، ودول هيروحوا الكاميرون في الغالب. هيقعدوا ما بين 10 ايام ل 12 يوم، قول اسبوعين يا سيدي. ادي شهر سبتمبر كله تقريبا في الهواء، او سبتمبر وحته هو في نهايه سبتمبر البطوله يعني 25 26 27 سبتمبر هتبقى نهائي بطوله افريقيا، عشان بعد اسبوعين هيبدا الجديد. اتحاد الكوره بقى والاهلي اللي عاوز يلعب
هيعمل ايه؟ هيعمل ايه في فتره القيد بتاعته واللعيب اللي عاوز يجيبها؟ ولا الاهلي مش هيجدد او يجيب حد؟ يعني ولا اسامه جلال ولا مش عارف مين ولا مين ولا مين، مستحيل. طالما الزمالك جاب لازم يروح يجري يجيب، ده حاجه متوقعه جدا. وبالتالي عاوز يحطهم في القايمه ويمشي اللي يمشيه. صالح جمعه لا بيلعب ولا هيلعب، فعاوز يمشيه برضه، يرفعه من القائمه الافريقيه ان كان حاطه يعني. فهكذا من امور ومشاكل. عشان ايه؟ عشان الدوري يتلعب عليه. ليه يا ابني؟ والمنتخب يا ابني لو لعب في اكتوبر يا ابني هتعمل ايه يا ابني؟ ولا. ومع ذلك حتى هذه اللحظه اللي بنتكلم فيها هو 1/7 و2/7 مفيش اي قرار خرج من الاخوه الاعزاء في اتحاد الكوره على لا جدول ولا بدايه ميعاد ولا نهايه بطوله ولا كمان فتح باب قيد ولا مواعيد باب قيد. هنشوف. اشوفكم على خير، ولا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل جرس التنبيهات، وذلك فضلا منكم وليس امرا مني. الف شكر. شكرا.